جهاد، جهاد، حل الباب، حل الباب فيسع، قلت حل الباب، تو تصفيت، حل الباب يا جهاد، حل الباب، حل الباب. شنو فما؟ ملا رقعة، ملا رقعة فيك، شوفك الحالة، شنو هذاك الضفدع كامل وغزرونا شنو؟ يا أخي ما تحشمش، قاعد فندق تصدق فلوس بابا محمد يمين على اليمين وعلى اليسار، شنو سخايب روحك؟ وش يهمك انت؟ ايش مدخلك؟ شو مدخلني؟ اش معناش مدخلني؟ حتى انت مكثر ما تصرف الفلوس وجهك ولا لونه اخضر كيما الدولارات، الصبر يا ربي. راك دمرتني وخلت عليا، افهم يا هم، راك وحدني في الديون العنكوش، خليتني غارقة نبقبق في الديون يا مصيبة انت، افهم. علاش مدخلني انا؟ شنو هي علاقتي بالديون نتاعكم؟ زي تقعدي مجهله وبهيمه، انا شو مدخلني؟ انا شو مدخلني نتاعك؟ شكون سبب في الديون هذيك الكل؟ اغزرها السكبانه، عليه؟ يا اخي مش انت حوايج هذوما بابا محمد امين ولا ليه انت؟ شكون هذوما؟ سيد شكون ما تلوحليش دبشي، فاش تعمل يا اخي؟ اغزري هون يا اخي، شو قلنا لك احنا يا طفله؟ مش قلنا لك الراجل باش يفلس؟ مش قلنا لك الامور المادية تاعو برشا؟ وانت شو عملت؟ مشيت تفندق بالفلوس على حكاية الفرقة يا جيعانه. يا اخي ما تحشمش على روحك يا واطية، normal قاعد تضيع في رزق بنتي وحماتي بابا محمد امين جايبته من داركم لله رزق البليك هذاك، فسرني بلا مخ تخمم انت يا اخي. خلينا نشوف بربي الفلوس نتاعك اللي تحط فيهم، خلينا نشوف. سيب لي ساكيات. شنو هذا؟ خليني عاد نشوف وين نسيتك قاعد تفندق الفلوس. ها؟ ها؟ اوه sac à main 7000 ليرة، اوه صباط 6000 ليرة، ها؟ ابا يا با يا با يا باي، اي يا بابا اغزر عشان 9000 ليرة، ceinture 7000 ليرة؟ يا شكون سخاي في روحك؟ ها؟ شكون سخاي في روحك؟ الله يرحمك الايامات اللي كنت تلحلح فيهم بخلاص الكرك يشدك براسك تهبط تتشلحط باش ما يهبطكش في وسط الثنية، ولا نسيت؟ ها؟ نسيت كي كنت كل يوم عايشه على الدجاج المنتن والدبابشه وليلة على ليلة تبدا بلاش ولا تصبوا في تليفونك تتلم فيه بالفلسه؟ نسيت الصبت عم فيه في الكياسات ولا شنو؟ يا اخي فماش مقص هوني ولا سكينة ولا اي حاجة؟ كلثوم عزيزتي تحب على مقص؟ لحظة بركة نعطيك. بالطبيعة المقصات والسكاكن والبريكيات ما تلقاهم كان عند مدام.